السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكل مشاهدي الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم لقاء خاص. خلال هذه الحلقة سنفتح الملف الخاص بالمنتخب الوطني المغربي والمشاركة الأخيرة بنهائيات كأس إفريقيا بكوت ديفوار، خصوصا بعد أكيد الوصول ديال المنتخب المغربي لنصف نهائي كأس العالم بقطر. فكانت انتظارات كبيرة بالنسبة للجمهور المغربي بالنسبة لكأس إفريقيا الأخيرة، كان خروج من الدور الثمن النهائي، يمكن كان امتعاض ديال الجمهور المغربي، وحتى أنه نتحدثوا على هذه النهائيات ونتحدث حول كاع الأمور اللي كانت تحيط بالمنتخب الوطني المغربي. يسعدني انني نستضيف الناخب الوطني وليد الكراكي. مرحبا بك وليد. السلام عليكم سي شاب، كي داير؟ الحمد لله، انت بخير؟ الحمد لله. مرحبا بك وليد، وكنشكرك لان يعني حاضر معنا وستتواصل مع الجمهور المغربي، وحنا غنحاولوا نهضروا بالدارجه باش نوصلوا كل شيء للجمهور، لان الجمهور اشياء كثيره بغى يعرفها، المشاركه ديال المنتخب المغربي، كيفاش كانت هذه المشاركه، الخروج، امور كذلك المستقبل ديال المنتخب الوطني المغربي. فكنشكرك على الحضور. في البدايه وليد الكراكي، الجمهور المغربي يعني لما وصلنا لنصف النهائي ديال كاس العالم والفرحه اللي عشناها جميعا كمغاربه، كل شيء كان كينتظر هاد كاس افريقيا خاصها تدخل الخزينه ديال المغرب، خاصنا نفوزوا بها. كيفاش عشتي خصوصا هذا الخروج وهذا الامتعاض ديال الجمهور المغربي؟ هو اول حاجه بحال اللي قلت يسمحوا لنا، كنا بغينا حتى حنا نفرحوهم، نعيشوا هذه الفرحه اللي دوزنا في كاس العالم. درنا الجد ديالنا الصراحه، وملي رجعنا كاملين كنا مقلقين. اول حاجه اللاعبين الاوليين حتى هما بقات فيهم، حنا ستاف الجامعه والجمهور في حقه يكون مقلق في هذا الوقت، علاش كان كيسنى بزاف مع الفرقه. كنا مأمنوا نجيبوها من كوت ديفوار. كان دي ديتاي اللي ما خلاناش ندوزو نفرحوا هذا الجمهور. وبقات فينا صراحه ملي دخلت، مازال اليوم مقلق على هذه النتيجه. كنا فريمون بغينا نفرحوا هذا الشعب باسكو كيستاهل، شحال ما فرحش في هذه كوب دافريك. بحال ما كتبناش، درنا دي زيرور، كنهز لا ريسبونسابيلتي انا الاول. ديما كنقولها المدرب، ملي كان الرباح اللاعبه هما اللي داروا كل شيء، ملي كان الخساره انا اللي خصني نهز لا ريسبونسابيلتي، علاش انا اللي اخترت هاد اللاعبه، انا اللي اخترت هاد لا استراتيجي، انا اللي اخترت كل شيء، وكنت كنامن بهاد لا استراتيجي، وما وصلناش اللي بغينا. نعم، هذه شجاعه عندك وليد. غادي نتحدثوا على اشياء كثيره وعلى نقاط كثيره وليد الكراكي. في البدايه يعني المنتخب المغربي صاحب انه توفرت ليه كاع الظروف، يعني احنا كنا معكم في سان بيدرو، فندق يعني من اللي تم تجهيزه، واحد من احسن الفنادق. واش ملي مشيتوا كيفاش، لان خصوصا كاين اللي تحدث على يمكن جلستوا بزاف تقريبا 15 يوم تحضير لنهائيات كاس افريقيا. واش هذا يعني الحضور ديالكم مبكرا كان في صالح المنتخب المغربي، او ان بان لكم بان كان بامكان اننا يمكن المده تكون اقل؟ كيفاش شتي على الاقل التحضير ديال المنتخب المغربي للنهائيات وحنا في سان بيدرو؟ لا ما كنشوفهاش هيدا، بالعكس. بدينا لا بريباراسيون، بدينا يمكن 15 يوم قبل الماتش الاول. مشينا يمكن نهار 10 ايام قبل الماتش الاول باش نولفوا على جوستومون الجو ديال سان بيدرو، باسكو الناس يمكن ما عارفين بحال الجو في سان بيدرو كان واحد الرطوبه ديال 80% ويمكن 35 دوغري، دونك واحد الحراره اللي ما يمكنش بحال اللي كنقول باش تولف. كان خصنا نمشيو قبل، من بعد كان بزاف فراقي اللي بداو يمكن قبل من حنا، دونك ماشي غنملو، ما كانش اون اكسكيوز بارتيكولير على هادشي. درنا لا بريباراسيون اللي كان خصنا نديرو، درنا ماتش اميكال هيك، كلشي كان مزيان. دايوغ حتى الاخر لي بول كنا الاولين في لي بول، دونك حتى الماتش ديال جنوب افريقيا كلشي كان غادي مزيان. كنا كنستناو كثر من الدراري في لو ستيل دو جو، في ليفيكاسيتي وكلشي. بالحق كلشي كان غادي، ما كناش كنامنوا ملي مع جنوب افريقيا كنا غنقصاو. بالحق هي هذه الكره، بالحق لا بريباراسيون ديالنا مزيان بالعكس. وكنا في لي كونديسيون صراحه الجامعه دارت لي عليها، حطتنا لي ميور كونديسيون بوسيبل باش نكونوا في المستوى ديالنا. نمشيو نقطه. اول مباراه جمعتنا مع منتخب تنزانيا، النتيجه كانت مزيانه 3-0، اهداف ديال سيس ديال اوناحي وكذلك ديال يوسف نصيري. انك تدخلوا تاخذ 3 نقاط كانت مزيانه. كيفاش شتي هذا اللقاء، وانه واش كيبان لك انه الامور هذيك الساعه غادا في الطريق الصحيح؟ لا ماشي غادا في الطريق الصح، باسكو كان دي ديتاي اللي في الماتش الاول ما كناش في المستوى ديالنا. بحال دينا الخدمه ديال فرقه كبيره، ربحنا ب3. ربحنا الماتش الاول اللي ما كانش سهل، ديما الماتش الاول وشفتوا في هاد لا كوب دافريك لي سوربريز اللي كانوا. دونك دينا الخدمه، وكنت كنامن ملي اكثر لي ماتش غيزيدوا اكثر غنزيدوا في المستوى ديالنا. وهذا اللي كنتي تحدثي عليه. انا باقي عاقل بان 3 ديال النقاط هي المهمه في اول مباراه، ولكن المستوى بقيتي دائما كتامن بانه غادي يكون احسن في الماتش اللي جاي امام الكونغو وكذلك امام منتخب زامبيا. هي هذه. نعم. بحال ماتش كونغو ما كناش في المستوى ديالنا، يمكن الماتش اللي ما كناش في المستوى ديالنا، اما في لو كوتي تكنيك اما في لو كوتي اتليتيك، بلا ما نتحبعوا على الجوج. لعبنا مع الجوج
واحد الماتش اللي كان صعيب على الدراري على كاملين بالحق على جوج فراقي. بالحق هذا الماتش تقدر تقرا بجوج شوفات. بروميير ميطون عندنا لي زوكازيون باش نقتلوا الماتش ما قتلناهاش، وفي دوزيام ميطون رجعناهم وكنا نقدروا نخسروا الماتش. دونك التعادل كان يمكن لوجيك، بحال ما كناش في المستوى ديالنا اللي كنا كنامنوا في هذا الماتش ديال الكونغو. بحال في الاخر بحال اللي كنقول لك ديما كتحبها في شي حوايج، كتقول راك عندك فرقه كبيره بعدا جبتي التعادل وراك غادي في الكلاسيفيكاسيون. علاش في لي جروب ديما كتامن غير دوز الاول وتكون بروميير، هادشي اللي كيامن في هاد لا كومبيتيسيون. نعم دخلنا كانوا لي بليسيور، كان الاصابات خصوصا ديال نصير مزراوي. دخلنا بالتشكيله في لقاء تنزانيا، شيبي، سيسنيف، حكيمي، املاح، مرابط، اناحي، زياش، نصيري، الزلزولي. مشينا للمباراه ديال الكونغو الديمقراطيه، تم تغيير الزلزولي، دخول بوفال. في اللقاء الثالث اكيد كان هناك متغيرات. القراءات ديالك ديال كل مباراه نبغوا نقربوها للجمهور الكريم ديال التغييرات ديال اللاعبين. كاين اصابات، ولكن واش كاين قراءات اخرى اللي كتشوفها ديال دراستك ديال كل منتخب وكل لاعب اللي يمكن انه يكون صالح لهذه المباراه ويمكن ما يكونش صالح لمباراه اخرى؟ لا ما كنفكرش ايضا، كنفكر على لا كومبيتيسيون، كنشوف له يقدر يعاون على هذا الماتش. لو بروفيل ديال لو جوار، زلزولي ماشي هو بوفال، زياش ماشي هو عدلي، البروفيل ديال تيسودالي ماشي ديال النصيري. كنشوف على لي بروفيل وعلى الماتش كيفاش كنشوفو وكيفاش يقدر يكون. دونك من بعد عندك دي شونجمون بحال اللي قلتي، كاين دي بليسي، كاين اللي كانوا مراد، كاين اللي جات لهم اون غريب دونك ما يقدروش يبداو ولا ما يقدروش يكملوا. دونك فوالا لي شوا كانوا ما هادو. كنا ب 27 لاعبين، كان عندي لو شوا، ولي شوا اللي درت جو لي زاسوم اليوم. يمكن درت شي غلط ديما كنقولها، ودايوغ ملي خرجنا من الويتيام دو فينال سا دير درت غلط. انا مع الستاف كنامنوا بها وكنقبلوها وكنخدموا عليها وكنبغيو نفهموا لي بتي ديتاي اللي ما خلاوناش نمشيو بعيد في هاد لا كومبيتيسيون باش نقدوهم بور لو فيتور. هذا هي الفكره ديالي. كونديسيون فيزيك، الجانب البدني وليد، كانوا اللعابه بانوك اللعابه كلهم كانوا حاضرين بالشكل اللي خصهم يحضروا فيه في كاس افريقيا؟ لا بالحق ما كانش لا لوجيك. شفتي هذا لو كوتي فيزيك ولا مشيتي بعيد في لا كوب دي موند، مشينا مع شي دراري اللي ما كانوش كيلعبوا في لي كلوب ديالهم واللي ما كانوش تا تيتولير، وكاينين اللي كانوا رجعوا بليسيور بحال اكيرد، وديرنا واحد كوب دي موند اللي في مستوى واللي حتى واحد ما يقدر يحسب لي نقدروا نديروا هذا الشيء. زياش ما كانش كيلعب في تشيلسي، ولا مشيتي بعيد. املاح في ديك الوقت كان في لا ريزيرف ديال ستاندار. كان بزاف ديال الحوايج اللي ما عندهاش لا لوجيك. دونك في هذا لا لوجيك ديال لا كونديسيون فيزيك حنا خدمنا مزيان بني. واش سي الكوتي مونتال واش سي الكوتي فيزيك، على هادشي كنقول لك مازال خصنا نديروا ان بيلون. عندنا لي دوني جي بي اس، مازال كنخدموا على البيلون اتليتيك، واش كنا في المستوى ديالنا، واش كاينين اللي ما كانوش في المستوى ديالها. هادي لو طون غتعطينا لو ريزولتا. مي موا جو بونس كو صراحه باش نخليو لو كوتي اما فيزيك ما تاكتيك، سي بوتيت لو كوتي مونتال في هاد لا كومبيتيسيون مع هاد الحراره مع هاد الجو مع هاد لا كومبيتيسيون. يفو اتر 200% مونتالمون. واش كنا في المستوى ديالنا، واش حنا ستاف ديالنا كلشي باش نكونوا في مستوى. وما هادو لي كيستيون. دونك ملي ما دوزنا سا فيدير ما كناش في مستوى حنا الستاف. دونك كنهزو لا ريسبونسابيلتي. ديما كنقولها ما غاديش نتبع دابا مور السيمانه ولا 10 ايام. مباراة الكونغو الديمقراطية انتهت بالأمور ديالها 1-1، ولكن اللقاء ما سالاش بهذا الشكل. العميد مبيمبا وما وقع بين وليد الركراكي وهذا اللاعب بعد ذلك التوقيف ديال وليد الركراكي من طرف الاتحاد الافريقي، واللي جا تقريبا وحنا كنا معكم ساعتين تقريبا قبل بدايه المباراه ديال منتخب زامبيا. كيفاش شتي هذا التوقيف وكيفاش شتي هذا يعني الاحتكاك؟ وحنا كنعرفوا وليد الركراكي كيف داير مع هذا اللاعب مبيمبا. يمكن شي حاجه اللي مع الوقت انا يمكن اللي درت غلط. مره كتبغي تمشي بالنيه ديالك تسلم على اللاعبه ولا على لي زونترينور، ديما كنديرها. يمكن التوقيت اللي كنديرها ولا المومون اللي كنديرها ماشي مزيان. بحال كنتعلم، بحال اللي كنقول مره اخرى، بحال اللي قلت اللاعبين عمري ما غادي نقرب منهم وسالات. ما كانش شي حاجه النيه، لا بنيه الصراحه وما عارفينها. في الاخر حيدوا لي لا سسبونسيون. غير يمكن ما كانش خصني نشبر له يدو ونقول له شوف فيا باش تحت لي شويه ديال الاحترام. بحال هذه كطرا في الكره مره كتكون سخون في الاخر الماتش. بحال حتى هذه يمكن ما عاونتش الفرقه، ما عاونتنيش انا. عاديه يعني وليد، كنشوفوا المدربين كيدخلوا كيسلموا على اللاعبين ولا في التوقيت حطيت فين ينزلوا علينا وينزلوا على الفرقه. وانا لو رول ديالي هو نبروتيجي اللعابه ونبروتيجي المنتخب. في هذا الشيء ما ندخلش شي مشاكل خاوي في هذه لا كومبيتيسيون. يمكن دابا مع لو ريكول يمكن درت هذا الغلط بالنيه، ماشي شي حاجه، ماشي ضربت لاعب ولا درت. هما هزوها هيدا باش يدخلوا لنا المشاكل في الفرقه. بحال حتى هذه ما كانش خصها تبرزتنا اكثر من هذا الشيء، وما برزتناش بزاف. يمكن اللاعبه كان حسوا بها شويه في الماتش ديال زامبيا، حسوها مزيان باسكو كانوا باغيين يربحوا هذا الماتش عليا. ودونك هزيتها بلو كوتي بوزيتيف. ومن بعد دخلت في لوردر، علاش دخلت في الويتيام فينال. دونك ما
مشاكل من بعد. اكيد منها، ولكن يعني وليد تحمل مسؤوليه في الاختيارات، تحمل مسؤوليه مع مبابه على اي كنمشيو لمباراه زامبيا. وليد الركراكي ساعتين قبل المباراه ما غاديش يكون، غادي يكون راشد بن محمود، ولا غادي يكون غادي يجلس، وغادي يكون التواصل معه من منصه شرفيه. مباراه اللي يمكن انتظرنا بانه يكون فيها تغييرات، انه اللاعبين يمشيو يمكن يرتاحوا، ولكن تابعنا بان تقريبا لو ستاتور ديال الفرقه كان حاضر، بما فيها حكيم زياش، وحكيم زياش اللي تصاب في هذه المباراه. شنو واش كنتي كتنتظر بان تربح وتبقى في سان بيدرو، واش تربح وانك اللي جاك المنتخب اللي جا انك تواجهه، وان ما كانش عندك قراءات اخرى انني نريح اللاعبين، وديك الساعه الا ربحت ولا مثلا حتى ديت الرتبه الثانيه غادي ننتظر المنتخب؟ شنو القراءات اللي كانت ديال وليد الركراكي في هذه المباراه اللي انت كنتي غايب عليها؟ لا بعدا كان خصنا نربحوا باش نساليو الاوليين في الجروب، باش تكون عندنا حتى حنا لو تيراج مزيان، نلعبوا الثاني ديال الجروب ديال جنوب افريقيا، ومن بعد باش نبقاو في سان بيدرو باش ما نسافروش. دونك كان بزاف الحوايج اللي حنا ما مشيناش باش نشوفوا مع شكون غنطيحوا، اللي كان كيامنا هي نساليو البروميي ديال الجروب. ديما كنقولها خصنا ديما نشوفوا الاول ديال لا كومبيتيسيون وما نخافوش. مشينا بهذا الاختيار وجي با دو ريغري. من بعد قلت له ساتور السايس ما كانش لاعب ملاح، الناصري ما لعبوش الماتش، دورنا كان شويه الفرقه. كان دخول عطيت الله، دخول السباري، دخول الكعبي، هي الوقت كان احتفاظ بزياش، احتفاظ بوفال، كنا ننتظروا يمكن اراحه حكيمي، يمكن اراحه امرابط، يمكن اناحي، يمكن نايف، يمكن بونو، اللي كلهم كانوا لاعبين، ونشوفوا لاعبين اخرين. هي بالحق المشكل ديال هاد لا كومبيتيسيون سوفون كنديروا غلط. مره ملي كدور الفرقه كامله كتبقى ديجا مور هاد الماتش، بقينا 5 ايام قبل لو 8 دو فينال. دونك ولا ما كانوش لعبوا هاد الماتش كانوا غيبقاو علينا سيمانه ولا 8 ايام ولا يمكن اكثر، 8 ايام قبل الماتش ديال 8. دونك كتهز اوسي ان ريسك على المونك دو كومبيتيسيون ديال اللاعبين كاملين، ومن بعد تقدر توصل ل 8 فينال وما عندهمش الريت ديال لا كومبيتيسيون. دونك نو سي فوس اكسكوز. يمكن حكيم لا بليسيور ديالو هي اللي كتخلينا نقولوا علاش ما دورناش. بحال شوف في الاخر حكيمي لعب، بونو لعب، وكانوا في المستوى ديالهم من بعد ولعبوا الويتيام فينال. غير لا بليسيور ديال حكيم اللي تقدر تبقى لنا علاش هو اللي كان يمكن لو جوار كلي ديالنا اما في هاد لا كومبيتيسيون اما ديما، ويمكن كان خصنا نرتاحوا. بالحق هو حتى هو كان باغي يلعب، حتى انا كنت باغي نلعبوا على شحال ما كانش لعب مع غالاتا سراي، وعلى لو ريت ديال لا كومبيتيسيون كنا باغيين نهزوا الريت، وكنا متفقين معاه باش يلعب غير اون ميتون. في الاخر لا بليسيور ديالو جات 5 دقائق قبل لا ميتون، ما كتباتش. وما انا ماشي مع هادشي ملي كنرجع للور نقولوا لا ما كانش لاعب، علاش ولا ما كانش لاعب؟ كان يقدر يتبليصا في لونطرينمون بحال بوفال بليصا في لونطرينمون، زياش كان يقدر يبليصا في لونطرينمون، شي واحدين اخرين قلقك هادشي شويه. وانت خصوصا تحدي دابا لنا كيف ما قلتي النتائج لما كتكون مزيانه راه ديال المدرب، لما كتكون او ديال الجمهور اللي كيتابع، لما كتكون يمكن النتائج شويه خايبه فكيبقى المدرب كيتحمل المسؤوليه كما ما قلتي. ولكن واش ما قلقكش انه اصابه ديال حكيم زياش، اصابه ديال سفيان بوفال اللي بعدته يعني على النهائيات، نصير مزراوي الله غادي يرجع، كلهم وهادو لاعبين اللي كان كيعتبرهم وليد الركراكي هما الكلي، هما المفتاح ديال اللاعب ديالك. بحال نوصير باغ اكزومبل ما فهمتش انا على نوصير كيهضروا. نوصير من الاول انا ملي درت لا ليست كنت كنهضر على نوصير ملي لو بلان ديالنا هو يرجع في لو 8 دو فينال، وجدنا نوصير باش يكون موجود في لو 8 دو فينال. وهادشي اللي طرا، كانوا يقدروا الناس يهضروا ولا ما كانوش شافوه في 8 دو فينال باش يقولوا علاش جابوه ماشي موجود. حنا درنا الخدمه ديالنا وجدنا مع ستاف ميديكال باش يكون موجود، وكان موجود. ودايما هو لعب 60 دقائق، كنا مشينا باش يلعب 60 دقائق ولا 70 دقائق، وهادشي اللي دار. دونك نوصير كنا عارفين غيرجع في لي 8 دو فينال. من بعد لي بليسيور ديما كنقول كيجيو في لي كومبيتيسيون، ما غاديش نتبع في هادشي. كنت نقدر حتى انا نقول ما عنديش احسن لاعب ديالي لعبوا يقدروا يلعبوا، نقدر نتبع، ما غاديش نتبع. علاش؟ المدرب خصو يوجد توت لي بوسيبيليتي، وانا وجدتهم. كنت كنامن ملي واخا ما تكونش عندي حكيم ولا ما عنديش بوفال، عندي ابدي وعندي عدلي، وكنت ثيق فيهم ومازال ثيق فيهم. علاش؟ سي دي جوار دافينير. وكنقول ديما عندنا دي جوار ديكسبيريونس اللي كانوا بوفال وزياش اللي لعبوا دي كوب دافريك، اللي تا هما تقصاو قبل وباش يهزوا هاد ليكسبيريونس باش يوصلوا في هذا المستوى. وعدلي وابدي غيهزوا حتى هما ليكسبيريونس في هاد لا كومبيتيسيون باش ان شاء الله لا بروشين كومبيتيسيون في لو فيتور. علاش؟ عندهم غير 22 سنه، دونك سي دي جوار اللي مازال عندهم 10 سنين في ليكيب ناسيونال، غيتعلموا غيكبروا. هذا زلزولي هذا كنت تحط عدلي. لا امين عدلي بيان سور. بالنسبه للبوفال اعتقد انه يعني يمكن الحديث حول، خصوصا بانه كنت ذكرتي بان سفيان بوفال انا هو الجوكر ديالي، لانه كان عندي 23 لاعب يمكن ما نديش. هو كان الجوكر ديالي على تشوف في الاخر الجوكر تحرك، دوك هزينا اللاعب اللي كان. دونك لا وبوفال لعب مزيان لي ماتش اللي دخل، كان راجع، كان اون فورم، كان باغي مسكين. بالحق ما كتبلوش حتى هو بليسيور مسكولير في واحد التوقيت اللي كان كيهز فورما. مي سا في بارتي دو لا كومبيتيسيون. بحال اللي قلت لك ما غاديش نتبع في هادشي. كنا موجودين. علاش؟ ولا كان لي بليسيور طراتنا في كوب دي موند ديما نعاولوا على لي في لو بون. ومن بعد لو غولي هزو عدلي، هزو ابدي، دخل من بعد حريت سايباري.
ماشي ما حتوناش بالحق. انا كنت كنامن اللي يقدروا يحطونا لو بلوس بالحق في ان ماتش اليميناسيون ديريكت. تقسينا دونك انا اللي عندي انا اللي غلط ديما ملي كتخسر. قبل ما نمشيو للمباراه ديال جنوب افريقيا، المباراه ديال الثمن النهائي، لما دخلنا لكاس افريقيا، خصوصا المنتخب اللي وصل رابع العالم، كلشي شفنا الاعلام الدولي كيفاش كيتحدث على المنتخب المغربي، مرشحيننا انه نمشيو ناخذوا كاس افريقيا. واش ما كانت لا بريسيون، كان الضغط على اللاعبين، خصوصا بانه حتى الجوائز ديال الكاف اللي كانت قبل، فكان اختيار وليد الكراكي كافضل مدرب، ياسين بونو كافضل حارس، امرابط ضمن التشكيله ديال المثالي بالنسبه للكاس ديال افريقيا الى جانبه اشرف حكيمي. هذه امور وساعدت المنتخب المغربي ولا ما ساعدتوش وليد بصراحه؟ لا ماشي ما ساعداتش، خصنا نعيشوا بها. دابا اللي درناها. دونك كنا هادشي اللي كنقول للدراري، درنا واحد كوب دو موند اللي في مستوى اللي هيستوريك. دونك 100% في لا كومبيتيسيون اللي جايه ما غاديش تكون سهله. اي فرقه بحال اللي قلت كانوا باغيين يربحوا المغرب. واش حنا وجدنا وكنا موجودين على هاد الفراقي وهاد اللاعبين اللي غيحطوا الجد ديالهم، اللي عندهم لا موتيفاسيون انتراسيك يربحوا المغرب ويقولوا حنا ربحنا الربح في المونديال اللي شافونا في التلفازات هما. ان توكا حنا في دي زيكيب اللي كانوا سور موتيفي. واش حنا كنا على اوتور دو ليفينمون وكنا في المستوى ديالنا؟ لو ريزولتا كيبان لي ما كناش، باش ما نكذبوش ما كناش قادرين. يمكن على الضغط، على هاد لا بريسيون، يمكن بالحق كاين لا بريسيون بوزيتيف بريسيون نيجاتيف. حنا دينا مشينا في لا بريسيون بوزيتيف ملي غنمشيو باش نديوها وحنا عارفين كيستناونا، وخصنا نكونوا على اوتور. من بعد كتلعب على دي ديتاي بحال اللي قلت، لي ديتاي ملي غيجيو الدراري ومع الستاف مازال كنخدموا عليها باش نحترموا ديك لي ديتاي اللي فين ديرنا ليشيك باش ما ندوزوش. بالحق سي كومبيتيسيون اللي ماشي سهله، المغاربه. المغرب ديما في لا كومبيتيسيون ديال لافريك ديما سا ايتي ديفيسيل في ليستوار ديالنا. كنا معاولين ملي درنا هادشي ديال كاس العالم ندوزو ديك لا باريير بسيكولوجيك، ما دوزناهاش. دونك سا فيدير خصنا نتعلموا بها ونشوفوا لو بروبليم اللي عندنا في هاد لا كومبيتيسيون باش ندوزو اون ايتاب سوبيريور. وهادشي اللي غنخدموا باش ان شاء الله في لا كوب دافريك اللي جايه نكونوا في المستوى ديالنا ان شاء الله. غنمشيو للمباراه ديال جنوب افريقيا، دور الثمن النهائي. مباراه اكيد منها منتخب جنوب افريقيا من المنتخبات اللي كان عندها خبره، عندها تجربه. واجهنا يمكن سان داونز الجنوب افريقي اكثر ما واجهنا يمكن منتخب، لان لو ساتور ديال اللعابه ديال جنوب افريقيا كانوا من سان داونز. كيفاش تابعتي المباراه، خصوصا بان يعني كانوا فيها متغيرات كثيره، حتى القراءات التقنيه حتى القراءات التكتيكيه؟ واش كنتي راضي على قراءه التكتيكيه ديال وليد الكراكي في هذه المباراه، خصوصا بانهم خلوا لنا حنا الكره باش نلعبوا وما قدرناش اننا نديروا بزاف ديال لوكازيون حتى انه نستثمروا بعض المحاولات ونسجلوا هدف اللي كان غادي يريحنا؟ هي هذه الشوفه ديالك من بعد بحال اللي كتقول اللي مزيانه. دابا كاين لي شيفر في الكره والناس يقدروا يمشيو يشوفوها. الماتش ديال جنوب افريقيا كاين جوج شوفات. كاين الشوفه اللي باغيين يقولوا ملي ما كناش في المستوى ديالنا وما كناش مزيانين، نقدر نقبلها بالحق. في هذا لو ماتش لا بوسيسيون كانت عندنا، يمكن ضربنا 13 ولا 14 مره الشبكه. كان عندنا واخا في كوب دو موند قلت لي ستاتيستيك انا ما كيعجبونيش ديك اكسبكتد جول، كان عندنا علينا 3 بيوت عليهم، هما يمكن عندهم 0.60. دونك في الستاتيستيك حنا عندنا كلشي باش نربحوا هذا الماتش. بيان سور جابنا واحد ضربه جزاء اللي سقلنا بحال هذيك توقع، وبغيت نقول برافو لاشرف اللي كان عنده الشخصيه والكوراج باش يمشي يضرب لهاد البينالتي باسكو ماشي سهله. وعمري ما غادي نهضر على اللاعب اللي ضيع، انا ديما كنفرح ملي عنده واحد الشخصيه باش يمشي يهز لا ريسبونسابيلتي وهزها اشرف. دونك ما غاديش نكحوا في اختيار من عندك ولا هو اللي مشى باش يضرب؟ لا اختيار ديالي. اختيار ديالي. وكان علاش كنقول لك كنهز لا ريسبونسابيلتي، كان امن اشرف واخا سقل في طنجه، كان امن لي كان يقدر يماركيها وما كتبش ما ماركاهاش، وكان اسومي انا لا ريسبونسابيلتي ديال البينالتي ديال اشرف. بالحق باش يجيو يقولوا مع جنوب افريقيا ما كناش في المستوى ديالنا وكنا نقدروا نديروا اكثر من هذا الشيء. جانا بزاف ديال لي زوكازيون نت اللي ما ماركيناش، هما جات لهم واحده في دقيقه 56 ماركاوها، ومن بعد جات ديك لو كوفرون بلا ما نهضروا على لي زوكازيون ديال الاخر اللي لعبنا ب 10 ومشينا باش نماركيو. بحال لي زوكازيون عندنا، لي زوكازيون جاونا اون مانكي ديفيكاسيتي. هذه سين رياليتي. لا بوسيسيون كانت عندنا، ومن بعد لي ستاتيستيك هما في انترنت يمشيو يشوفوها اللي باغيين يكتبوني. نعم. ضربه جزاء كتجي في دقيقه تقريبا 5 ديال الدقائق وغادي تنتهي الوقت الاصلي ديال المباراه. كيعشتي ضربه الجزاء اللي ضاعت، خصوصا الان يعني وليد الكراكي كيقول اتحمل المسؤوليه، معنا ضربه جزاء كان بامكانها تسجل وكان تغير اشياء كثيره في المباراه. كيفاش عشتي هذه اللقطه؟ لانه من بعدها تابعنا رده فعل ديال الوليد اللي صافي جلس في دكات الاحتياط والامور كانت صعبه. لا شوف الماتش ما كانش سهل. اول حاجه خصنا حتى حنا نحتو
نحطوا القيمه الفرقه ديال جنوب افريقيا، باسكو الناس يمكن باغيين يهبطوا بها بالحق سالت الثروازيام في هذه لا كومبيتيسيون. دونك ما طحناش فرقه صغيره، فرقه بحال اللي قلتي واخا قلتي كان الناس صندوق هما خرجوا لتونس في الجروب ديالهم وفاتونا وضربوا الكاب فير اللي كانت اون دي سوربريز ديال الكوب دي موند وخسروا مع نيجيريا في بينالتيات. دونك ماشي فرقه اللي الناس كيسحب لهم غندخلوا غنربحوا بثلاثه ولا بجوج. هاد لي كومبيتيسيون كيتلعبوا في لي ديتاي، كيتلعبوا على دو تروا سيتوياسيون، هما ملي جاو لهم ديك لي سيتوياسيون بحال حنا في كوب دي موند استفدوا بها وداروها مزيان وبرافو عليهم وربحونا حتى في موا جوان. دونك صافي دير ماشي اون سوربريز، عندهم فرقه. انا كيفاش دوز ديك ضربه الجزاء سي دوماج. انا سورتو بقات فيا علاش كنا باغيين ندوزو بحال اللي قلت لك، وعلى الدراري وعلى الشعب المغربي كنا باغيين ندوزو بالحق. كتبقى ان فيد ماتش اللي واخا تقدر تهدر دازت في 2019 يمكن ضد بينا مع حكيم زياش اللي الناس كانوا ماشي فرحانين ديال حكيم، وشفنا كيفاش حكيم رجع من بعد. دونك فوالا كتوقع في الكره ضربه جزاء مره كتماركيها غير ولا سولتيني واش حسن يماركيها ضد جنوب افريقيا ولا ضد اسبانيا، غنقول لك يماركيها ضد اسبانيا. هي هذه. دونك مره كيماركي لك واحد البينالتي. واش تاخذ اللقب ولا توصل الدور؟ نهز لك كوب دي موند مع اسبانيا. ولا طلبتيني غنقول لك جوج يماركيهم بجوج. بالحق ملي كتقول تضيع واحده وماركا واحده، شوف ملي ماركا كان احسن لاعب اشرف وماركا بواحد ستيل واعر، ودابا زقلها كتكتب واحد المره كتماركي واحد المره غير ما خصهاش تبقى له داخل فيه. بالعكس دابا خصو يطلع راسو، حنا نطلعوا راسنا باش نشوفوا القدام. اش دابا اللي داز. نعم. كنتي راضي على لما انتهت المباراه وجلستي وكنتي مرتاح ديك الساعه؟ قراءات، لان كل مدرب كيعاود يرجع السيناريو ديال المباراه وكيفاش مشى، قراءتك التكتيكيه، التغييرات اللي كان بامكان انها تكون مثلا في الشوط الثاني يمكن دارت ولا ما دارش، كلها كتكون حاطها في الاخر. يعني الكونكليزيون ديالك الاخرى، كنتي راضي انه هذا الشيء اللي كان خصو يدار، ولا كنتي كتقول كان ربما ندير هذه ولا هذه وكانت تكون احسن؟ شوف الكره ملي كتخسر ما تقدرش تكون راضي على هذا الشيء، وما عندكش فين تقدر تقنع الناس. علاش ملي كتخسر راك خسر، راك غلط. وهي هذه الكره. واخا انا ما متفقش مع هذا الشيء، وملي كتكون رابح تقدر تكون ماشي مزيان، بحال ملي كتربح وكيحطوا لك حقك وكيقول لك لا كان عنده الصح وكل شيء مزيان في لي شونجمون في كل شيء. انا باني الماتش كيف قريته والقرايه ديالي يقدروا يقولوا كنا نقدروا نمشيو كثر للقدام ولا نبريسيو، بالحق الجو اللي كان والرطوبه اللي كانت ما خلاتش شي فرقه في هذه لا كومبيتيسيون. ويقدروا يقولوا لي بغا ما شفتش شي فرقه اللي كانت كتبريسي الماتش كامل، اللي كانت في مستوى الماتش كامل. سيتي ان شامبيونا ديفيرون ديفيسيل، كان خصك تجيري الكوتي اتليتيك، كان خصك تعرف تكون واقف، وملي كتجيو لك لو بو دوكازيون كان خصك تكون افيكاس. هادشي اللي ما عرفناش نديرو في الماتش ديال جنوب افريقيا. هاك واش راضي؟ لا، ملي خسرت صافي ما دير دي زيرو وكنقبلها وغنخدم عليها باش نرجع بلو فور. انا ديما لا كارير ديالي هي هذه، وما نقدرش انا كمدرب نطيح يدي ونبدا نقول انا درنا غلط وسالات. بالعكس خصني ملي كطيح ديما انا تعلمت هادشي، وحنا المغاربه والمغرب ديما هيدا كنقولوا حنا ملي كطيح خصك تنوض وتشوف القدام وتكمل وتصحح الاخطاء، اللي نورمال. وهي هذه الكره، مره كنربح مره كان خساره. غير الخساره خصك تفكر كيفاش خسرتي باش ما تعاوداش، وكيفاش تشوف القدام وتكون بوزيتيف. علاش الخساره بحال اللي كنقول كنا ما نعرفش هاد الفرق كيف هاد كوب دافريك، كان غير واحده اللي داتها. دونك كاملين اللي خسروا دخلوا للدار وتما خصهم يفكروا شنو ما داروش مزيان باش يديوها، وحنا منهم. نعم. المنتخب اللي داها، مادام حنا كندويو على المنتخب اللي داها، منتخب كوت ديفوار، واللي تابعنا المنتخب اللي كان كينتظر انه على الاقل غير يتاهل، 3 ديال النقاط فقط اللي عنده وكان خصو يتاهل. المنتخب المغربي كيفوز على المنتخب زامبيا، يتاهل المنتخب الايفواري، تمكن انه يوصل للمباراه النهائيه بعد ما تخطى مالي وتخطى السنغال، وبدل المدرب ديالو كاسيت ورجع المدرب المحلي، والمدرب المحلي هو اللي فاز واصبح اصغر مدرب في تاريخ كاس افريقيا كيفوز باللقب، عنده 40 سنه. يعني يمكن نتحدثوا على ما عرفتش واش الزهر واش الحظ واش امور اللي يمكن كانت تخدم، الى جانب اكيد بانه تابعنا النفس اللي لعبوا بها اللاعبين الايفواريين. كيفاش كذلك الفوز ديال المنتخب الايفواري بهذه الطريقه وبهذا السيناريو، لانه تقريبا اسبوع حنا عشناه معكم ومع الجماهير الايفواريه، اسبوع كامل يمكن كانت في كاس افريقيا داخل كاس افريقيا، لانه كانوا كينتظروا على الاقل غير يتاهلوا، يفوز منتخب غانا او منتخب موزمبيق ثم المنتخب المغربي، وبعد الفوز كانت فرحه كبيره يمكن حتى مع الجماهير، لانه تابعنا الحافله ديالكم ما وصلتش للفندق بالفرحه كبيره ديال كوت ديفوار. كاين شي فوز ديال كوت ديفوار باللقب؟ لا بعدا ماشي زهر. شوف يستاهلوا. خصك واحد شويه. بيان سور الكره هي الحياه، مره كطيح مره كتنوض. هما عاشوا جوج كوب دافريك في وحده، تقساو وبحال يحطوا لهم واحد جوكر لعب دابا الكوب دافريك. يمكن النيه كانت كبيره، كانت اكثر منا شويه، ويمكن حتى النيه ديال كل شيء. وهي هذه الكره. احنا ديما كنقولها كيفاش هاد الفرقه دابا، كيفاش تقدر تفهم لي واحد الفرقه اللي خسرت ب4-0
نعم. وهي مقصه وكيفاش لو فيزاج اللي دازت دوزيام سيمين ديال لو تورنوا ولو مونطال اللي كانوا عندهم باش يمشيو يجيبوها. سا فو دير كو هاد لا كومبيتيسيون ماشي سهله، تقدر تكون ماشي مزيان في الاول وتكون مزيان في الاخر، وكان بزاف ديال لي ديتاي اللي هما يمكن عرفوا يلعبوا بديك ليليميناسيون اللي كانوا شافوها يلعبوا بها اون فري موتيفاسيون مع الجمهور ومع كل شيء مشات معاهم الكره. لان شفنا منتخب اخر ولا اخر واللاعبين اخر، ملي كتشوف كيسي من الماتش الاول والماتش الاخر وكتشوف فوفانا تا هما تبدلوا، تا هما هزوا لا ريسبونسابيلتي كلاعبين يمشيو يجيبوا هاد لا كوب دافريك. و سي ان بون اكزومبل ديال لو سبور، باسكو ملي حنا كنقولوا كيفاش تقسينا وكل شيء، هما كانوا اليميني في الماتش الثالث، واستناو حتى حنا ربحنا الماتش ديال زامبيا باش تاهلوا باش يعيشوا كومبيتيسيون اخرى. سا فيدير كو الفوتبول كيتلعب مره شي حوايج والو نقدروا نهضروا الساعه وكل شيء. اللي يقدر يفهمني كيفاش كوت ديفوار من اون اليميناسيون خسروا ب 4-0 في لي بول يديو هاد لا كوب دافريك ويماركيو شحال مره في الدقيقه الاخريه ويديوها، سا فيدير ماشي دو لا شانس، tu pousses la réussite. بحال اللي قلت بحال حنا في المونديال ديك لا ريوسيت اللي كان عندنا حنا لا بوسي، كان عندنا ان انرجي اللي ما كانتش عندنا في هاد لا كومبيتيسيون اللي خصنا نرجعوا بالزربه باش ان شاء الله تكون عندنا في لي كومبيتيسيون اللي جايين. نعم، خصوصا بانه في الكواليس هنأتي ليا كوت ديفوار، يعني كانت تهنئه خاصه منتخب كوت ديفوار الفوز، خصوصا بانه تابعنا حتى الفرحه في الاخير بالرايه المغربيه بالدرابو ديال المغرب اللي كان حاضر، وهذا كيبين حتى يعني واضح جنات حنا معكم علاقه كانت زوينه بين الجماهير الايفواريه وبين، لان كل شيء شجع المنتخب المغربي يا وليد. صراحه سندونا بالحق الرايه كنا باغي حنا نطلعوها، هذه اللي بقات فينا حنا نطلعوها بالحق. هي ان كومبيتيسيون اللي غنتعلموا بها باسكو كاين بزاف لي جون اللي كانوا في هاد لا كومبيتيسيون يتعلموا. انا لا بروميير كومبيتيسيون ديالي كمدرب نيميرو 1 في لا كوب دافريك، وغنكبروا بهاد لا كومبيتيسيون باش نتعلموا ملي سي كومبيتيسيون اللي تري ديفيسيل بالنسبه لينا، نتعلموا بها باش نكبروا باش نكونوا ديما في مستوى في هاد لا كومبيتيسيون. نرجع عاوتاني للتكتيك، لانه كان الحديث كثير عليه، خصوصا ستيل باش لعب وليد الركراكي بنهائيات كاس العالم. واش بان لك بانه كان مغاير بالطريقه التكتيكيه باش لعبتي في كاس افريقيا؟ لان واحد الوقت خاص حنا اللي نديروا اللعب، حنا اللي خصنا نقلبوا على المحاولات، حنا اللي خصنا نوصلوا للمرمى، حنا اللي خصنا نسجلوا، لانه حتى الخصم سواء منتخب تنزانيا تبعناه وكذلك منتخب كونغو الديمقراطي وحتى منتخب الجنوب افريقي في الدور الثمانينائي هما اللي خلاو لنا الكره. واش الطريقه ديال يعني التكتيكي بين كاس العالم وكاس افريقيا كانت مبدله عند وليد الركراكي؟ لا بعدا كان عندنا اكثر من بوسيسيون، يمكن اي ماتش، يمكن اما الماتش ديال الكونغو كانت 50-50، سنو كان عندنا لا بوسيسيون في اي ماتش. On a généré بزاف لي زوكازيون، كان عندنا لي زوكازيون لي سيتوياسيون جينا الكاري كان عندنا باش نسجلوا. بحال اللي قلت لك لي زيكسبكتيد جول اما مع الكونغو يمكن عندنا واحد ديال اكسبكتيد جول اللي ماركينا اللي كانت ايكيليبري بيناتنا، سينو لو ريست كان عندنا يمكن مع جنوب افريقيا بحال اللي قلت لك 2.70، يمكن مع تنزانيا حتى هي، مع زامبيا حتى هي. اون مانكي ديفيكاسيتي صراحه، سي ان اونغل اللي خصنا نخدموا عليه باسكو في هاد لي كومبيتيسيون كتشوف ملي كتزقل كاتانكيسي، دونك سي ان اكس دو ترافاي بالنسبه لي. دونك الناس اللي كيقولوا كنا النفس في كوب دو موند لي شيفر كيكتبوهم باسكو اون سي كري بوتيت اون اون دي زيكيب اللي كانت عندها لو بلوس دوكازيون في هاد لاكان، واخا خرجنا في الويتيام دو فينال اون جينيري البلوس دوكازيون. دونك سا في دير وصلنا الكاري بالحق. اون با ايتي افيكاس في لي دو سورفاس باسكو تا لا فورس ديالنا اللي كانت ديفونسيف ما كانش عندنا هاد لا فورس ديفونسيف. المشكل فاش يعني كلشي تحدث على كنديروا دي زوكازيون كنوصلوا للمرمى ولكن ما كنقدروش انه نسجلوا اهداف. واش كان المشكل يعني في الثلاثي ديال الهجوم؟ يمكن كانت لو مونك دو كونسونطراسيون، يمكن لو مونك دابليكاسيون، يمكن الجو ما عاونش ديك لا كونسونطراسيون اللي كانت خصت، يمكن الاختيار ديالي في التوقيت. ان توكا كنقولها لك ما غاديش نتحبح في لا فوت ديال واحد ولا واحد، لا فوت ديالي انا اللي كنختار، انا اللي اخترت هادو اللي غيلعبوا القدام. من بعد كنقول لك انا لي شيفر ديال الماتش من بعد لا فوت ديال شكون؟ لا فوت ديال المدرب. بالحق هضرتي على ستيل دو جو، لو ستيل دو جو ما كانش بحال في كوب دو موند. علاش لي ستاتيستيك كيحطوا ملي كان عندنا لا بوسيسيون في لا كوب دو موند ما كانش عندنا، اون ا تيري بوكو دو فوا بوت في لا كوب دو موند ما ضربناش بزاف مرات الشبكه. ليكسبكتيد جول اللي كتعطيك لو بلوس دو سيتوياسيون على 100% تماركي جاونا اكثر من اي فرقه في هاد لا كوب دافريك. دونك ما يقدروش الناس يقولوا حنا كنا بحال في لا كوب دو موند. من بعد واش هذا لو ستيل نجحنا فيه؟ بنات من لا. سالت كاس افريقيا سالات تابعنا اللاعبين تالقوا بشكل كبير، وكان تساؤل ديال الجمهور المغربي وليد، خصوصا ايوب الكعبي سجل هدف قاد اولمبياكوس للفوز 4-0. سيباري مع ايندوفن كذلك سجل. امين عدلي بكاس المانيا سجل الهدف الثاني امام شتوتغارت. يوسف نصير سجل ثنائيه تقريبا مباشره بعد ما رجع في يومين. امين حريت كان غيسجل هدف من احسن ما كاين في فرنسا ضد فريق ليون. كذلك تالق نصير مع بايرن ميونخ.
كيفاش التالق جديد هاد اللاعبين ورا كاس افريقيا كيفاش نفسروه وليد؟ لا شوف ما تقدرش دير علاقه بين ان كلوب وبين ليكيب ناسيونال. ليكيب ناسيونال كتبقى ليكيب ناسيونال، ستيل اخر، جو اخر، كره اخرى، دراري كيتجمعوا 15 يوم السيمانه. لو كلوب كتجيك عندك لي روبير، خرجوا من واحد الجو يمكن من كوت ديفوار اللي كان الرطوبه وكل شيء، يمكن حسوا بجو اخر في الاوروب. واللعب ديال الاوروب ماشي هو ديال لافريك، ومع الفرقه ديالك ما كتلعبش، ما عندكش نفس لو ستاتيو في ليكيب ناسيونال. بالحق اللي كيديروا يوسف كان كيماركي قبل ما يجي، عدلي كان كيلعب مع ليفركوسن مره كيماركي ماركات السيمانه، نوصير كان كيلعب مع البايرن غاد بليصه. زعما اللي كتقول لي ماشي جديد، ماشي غير جاو ماركاو، السايبري كان ماركا في الشامبيونز قبل ما يجي. زعما يسون دون لو ريغولاريتي، بالحق غير كبروا حتى هما ومزيان يكونوا لا رياكسيون ديالهم مزيانه. بالعكس دخلوا في لي كلوب ديالهم، دخلوا دوريا في لا كومبيتيسيون باش يكونوا في مستوى ان شاء الله في شهر 3. نرجعوا للفندق، كيفاش كانت الحاله النفسيه ديال اللاعبين؟ واللاعبين بحال اللي قلت لكم الاولين اللي كانت قاصحه حنا والستاف، قبلنا لا ريسبونسابيلتي. بقى فينا ملي كتشوف هذا الجمهور سافر حتى لسان بيدرو، كتشوف واحد ماشي غير سافر وليد، راه اللي مشى على رجلو، وعلى هادشي اللي مشى بالبسكليت، اللي مشى، وهذا كتشوف واحد من المكناس جاب بيكالا ديالو بالبسكليت ويجي على رجلو. وهذا اللي ما كانش في يعني الجماهير اللي كانت حاضره في كاس افريقيا، فما كانش يعني الجمهور المغربي كان استثناء، واللي كان يمكن ينتظر انه نمشيو بعيد في هذه المنافسات. ما قراناش حتى حنا. زعما اللي بغيت نقول لك ما شفناش شي فرقه اللي الدراري زعما ما تقاتلوش، ما باغينش يجريو، ما باغينش يقتلوا. كانوا يمكن نديروا يمكن احسن ماشي في ليتا ديسبري، بالحق في لا كونسونطراسيون في شي ديتاي. بالحق الدراري كانوا باغيين مشاو باش يديروا شي حاجه اللي كبيره، خصنا نقبلوها. ملي كتربح خصك تقبل من الناس كيشجعوك، ملي ما كتربحش خصك تقبل من الناس كيتقلقوا. هي هذه الكره، هي هذه الحياه. بالحق ماشي ملي كيكونوا فرحانين بقى فرحان وما تخدمش، وفحال ملي كيتقلقوا تقلق منهم وما تبقاش خدام. بالعكس ما تقلقتيش من الانتقاد اللي كان، خصوصا بين وليد الركراكي بعد نصف نهائي كاس العالم، فرحه كانت كبيره. وليد الركراكي كنعتبره اسطوره، بعد ذلك بعد الخروج كان انتقاد، تقبلتيه بروح رياضيه؟ لا كنقبلها. شوف انا ديما كنت هيدا، والصراحه كنت كنقبلها مور كوب دي موند، وكنقبلها دابا. بالحق بحال اللي قلت لو ميليو لو جوست ميليو ماشي بحال اللي كيبغيو يديروا واحدين. في كوب دي موند ما كنتش احسن مدرب في العالم، ودابا ما تقدرش شهر قبل كنت في كوب دافريك احسن مدرب ديال لافريك اللي عمره، واليوم ما بقيتش كتعرف وما عندكش تكتيك وما عندك والو. هذه غير الميليو. بالحق الحمد لله انا ملي جيت للمغرب الصراحه اللي كنتلاقاو الشعب المغربي سني وديما كيشجعني وكيقول لي ما تلاقش وخصك تجي تقدم، وحنا فرحانين ولد البلاد مدرب ديالنا وكل شيء. دونك بين صندوق الناس وماشي غير صندوق. شفتي انا باش نجيك في الاخر، انا جلست في الدوحه في واحد الاجتماع ديال لا فيفا، كنت جلست مع ارسين فانغير، ودابا كنهضر لك على 6 شهور هذه، وكان سولني جوستومون على لا كوب دي موند، وبدينا كنهضروا على كره وكل شيء، وقال لي عرفتي اللي تبعك صعيب وخصك توجد على هذا الشيء. وقلت له يا انا عارف. قال لي ولا ما ديتيش كوب دافريك غتشوف بزاف د الحوايج غيتبدلوا غيدوروا. دونك مزيان ملي سالات هادشي الكلام ديال فانغير شفتها وكنقبلها، وقال لي هي الخدمه ديال المدرب وخصك تقبلها، وكنقبلها وغنزيد نخدم. وبالعكس حطيت لي انكور بلوس دو موتيفاسيون باش نرجع انكور بلو فور مع الفرقه ديالي، باش ان شاء الله نفرحوا المغاربه في هاد الكاس اللي جايه ان شاء الله في الدار. كاين دابا كانت عندك جلسه بعد النهايه ديال كاس افريقيا مع يعني مع الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، كان تجديد الثقه في وليد الركراكي. عطينا شنو دار في الاجتماع بعد نهايه كاس افريقيا؟ لا اللي مهم شوف ملي دخلت باش ما نكذبش، دخلت مقلق، دخلت مبرزيت باسكو كيبقى بلادك. شفتي ديما كنقولها ملي عندك مغربي مدرب ديال الفرقه ديالك ديما غتقاسو اكثر من اجنبي. هادشي اللي ديما كنت كنقول وكنقولها. كيبقى بلادي وكنت باغي انا نفرح الجمهور، وانا عارف الضغط اللي كاينه في هذه الفرقه والناس شنو كان كيسناو وكيفاش تقدر تفرحهم. دوك بقيت مقلق صراحه. بالحق تحت في الرئيس باش ما نكذبش، سان غران بريزيدون عنده واحد فيزيون اللي كبيره اللي ما هو حتى هو ماشي شي واحد اللي بسخونيه غيفكر. وجلسنا كل نهار كنا كنجلسوا كنفتشوا على شنو طرا مزيان، شنو كنا نقدروا نديروا حسين، شنو هو الفيتور وكل شيء. وزعما سيتي دي ديسكوسيون كونستركتيف باش نشوفوا سورتو القدام، باسكو ملي اليمينيتي بلا ما ترجع بزاف على ليليميناسيون خصك تشوف القدام. وتامنا ملي صراحه
كلشي اللي غيجي غيكون خير ان شاء الله، باسكو عندنا واحد البلاد اللي كيشوف قدام اللي غيورغانيزي كوب دافريك في الدار، ان شاء الله نديروا لا ميور كوب دافريك بوسيبل دو ليستوار. عندنا كوب دو موند في 2030، عندنا بزاف ديال لي بروجي، عندنا اون ايماج انترناسيونال. وبحال اللي قلنا شنو هو الميساج؟ ملي مغربي كيطيح صافي يمشي في حاله ولا يوقف، بالعكس الشعب يشجعك انت ترجع في مستوى، تخدم، توري مني قدر، ونشوفوا القدام، وان شاء الله نمشيو نجيبوا هذا لاكوب دافريك. هو هذا الميساج. كان الحديث حول يمكن تعزيز الطاقم التقني مع وليد الكراكي، كاين الخبر صحيح ما صحيحش؟ لا بحال اللي قلت لك، ملي كاين ان ايشيك كتجلس كتفكر باش تشوف شنو احسن، واش في الستاف، واش في اللعابه، واش غيكون دي شونجمون باش نزيدوا لقدام. اي سي لا كونكورونس، دونك يمكن غيكونوا دي شونجمون بيان سور، يمكن في الستاف، في اللعابه. حتى حنا خصنا نشوف انا بعدا شنو ما درتش مزيان، واش كنا في مستوى ديالنا حتى حنا ستاف، لي ديتاي اللي ما درناش اللي نقدروا نجيبوا، واش نقدروا نجيبوا دي بلو فاليو اما في اللعابه اما في الستاف. كاين بزاف د الحوايج اللي كنفكروا. عندنا ان موا قبل لو موا د مارس باش نشوفوا، وواخا موا د مارس من بعد عندنا انكور عام ونص باش نوجدوا، باش نكونوا في مستوى وموجودين في هذا لاكوب دافريك. بالفعل، لانه كاين كاس افريقيا اللي هو قادم تقريبا سنه، يعني كما كنقولوا غمض عينيك، احنا وصلنا كاس افريقيا وكذلك كاس العالم. كاين قبل ذلك دائما عندنا نفس السؤال، وحنا تقريبا زيد من 40 سنه، علاش ما كنديوش هذا كاس افريقيا؟ وليد انت عشتي دابا هذه التجربه، وكما قلت بانه مهم جدا بانه نستافدوا من الاخطاء، لانه اللي مشى دابا، ولكن نستافدوا من الاخطاء ونزيدوا في الامور اللي كانت مزيانه. شنو اللي كيبان لك؟ وحنا هضرنا في الكواليس، هضرنا على هذه الامور، انه دازوا عندنا اجيال فيهم لاعبين اللي كبار اللي مروا على مستوى كره القدم الوطنيه. شنو اللي خاصنا وليد؟ لانه كل الامكانيات متاحه، لاعبين كنشوفهم يعني بامكانه يعطيو. شنو الاشياء اللي خصها تكون حاضره باش نفوزوا بهذا كاس افريقيا؟ ولا سوليسيون شيبنا وليد. لا خصنا نشوف ديما كاين اون سوليسيون، ديما خصنا نفتشوا على لي ديتاي ديال لي ديتاي. لا رياليتي بحال اللي قلتي باش ما نكذبوش، سي كومبيتيسيون اللي من 76 ما ديناهاش، وكثر من 76. اللي كتشوف باغ اكزومبل نيجيريا، ملي شفتي في لي 20 ديرنيير كان داروا 15 دومي فينال، دونك سي واحد الفرقه اللي كتعرف تلعب هاد لا كومبيتيسيون. حنا مازال عندنا مشاكل، دوزنا بزاف ديال لي جينيراسيون اللي كانوا كبارين، اللي كانوا في مستوى، وتا هما ما قدروش يجيبوا هاد لا كوب دافريك، ما قدروش حتى يمكن يدوزوا الدور الثاني. دونك كان ان بروبليم بلو بروفون، بلو سيبلي يمكن بحال اللي كنقول. دونك مع الرئيس صافي بارتي اوسي دي ديسكسيون، غنشوفوا واش يفو با كريي اون سيلول سبيسيفيك باش ناناليزيو اون بروفوندور، باسكو ديما كاين اون اناليز بروفوند اللي خصها دير في هاد لا كومبيتيسيون. كيفاش حنا المغرب، واش فيزيك، واش اتليتيك، واش مونتال، واش ما قادرينش على الجو، واش لو بروفيل ديال اللاعب، المدرب. باسكو الصراحه دابا اي مدرب اللي جا، دازوا المدربين اللي داو كوب دافريك مع افريقيا اخرين ما قدروش مع المغرب، كاينين اللي داروا دي غران باركور ما قدروش مع المغرب. ها واحد المدرب اللي دار دومي فينال كوب دي موند وباغي ما قدرش ندير كوب دافريك. دونك كاين ان بروبليم بلو بروفون بلو سبيسيفيك، وهادي خصها اون étude plus spécifique مع des professionnels. غنشوفوا كيفاش نديروا، واش نديروا un cercle avec quelques anciens joueurs, avec des médecins, avec اللي دازوا لا كوب دافريك، avec des anciens entraîneurs حتى هما اللي دازوا. نشوفوا باش نشوف لو ديتاي باش نخدموا عليها، باش في لو فيتور يكون قريب ولا بعيد المغرب يكون بحال باغ اكزومبل لو غانا، لو نيجيريا، ليجيبت اللي هما كيعرفوا، ولا الكاميرون اللي كيعرفوا في هاد لي كومبيتيسيون يربحوا، باش نكونوا في المستوى ديالهم. لا كوب دو موند بينا حنا ملي سي كومبيتيسيون اللي قادرين عليها، اللي نقدروا ديما نبينوا ونمشيو بعيد. بالحق لا كوب دافريك عندنا ان بروبليم سبيسيفيك اللي في لو ديتاي، اللي حنا ولا كان عندي لا سوليسيون كنا درناها في لا كوب دافريك. بالعكس جوستومون هاد لا كومبيتيسيون غتعاوننا، باسكو حتى انا غنحطي ليكسبيريونس ديالي وغنحطيو لي ديتاي باش نخدموا عليها، باش لي كوب دافريك اللي لعبنا ان افريك سوبساريان نعرفوا كيفاش نديروا، ونشوفوا لو بروفيل سبيسيفيك ديال هاد لا كومبيتيسيون ان شاء الله. نبقاو غادي في هذا المسار، خصوصا بانه ذكرتي على المستقبل، وحنا تابعنا كاين لاعبين ديال اقل من 23 سنه ولاعبين ديال المنتخب الاولمبي، وغادي يكون حاضرين كذلك في يعني الالعاب الاولمبيه غتكون ان شاء الله بباريس. هاد اللاعبين لما كنتحدثوا على صباري وعلى الخندوس وعلى ريتشاردسون وعلى العزوزي، يعني اللاعبين اللي كانوا حاضرين ديال المنتخب الاولمبي، كيفاش شفتيهم؟ وشنو يعني الامور اللي يمكن ان شاء الله انه نستافدوا من هاد اللاعبين سواء الان في الالعاب الاولمبيه وكذلك في كاس افريقيا اللي هي قادمه، انه غيبقاو حاضرين في يعني في لو ساتور ديال التشكيله ديال وليد الكراكي. بيان سور، دو فاسون سي ان شوا اللي درت دوبي لونطون. ملي هزيت الفرقه هاد الدراري كاملين جلست معاهم، كسوسوا سايباري واخا ما جاش لا كوب دي موند كان بليسي، ريتشاردسون اللي مشيت لعندو باش يجي، خنوس اللي جبت كان عنده 18 سنه في كوب دي موند، بوشواري اللي كان طلع معانا دابا شفتوا عدلي جبنا كان انترناسيونال اسبوار، وجبنا ابدي اللي كان معايا من الاول. دونك سي نو ساتور اللي انا كنامن ملي سي الفيتور دو ليكيب ناسيونال. ما كنشوفش حتى بالنسبه لي ملي كنخدم ما كنخدمش على جوست
لو مومون، كنخدم على لو مومون، علاش مهم نربحوا الماتشات ونديروا الارقام ونديروا الحق. حتى انا خصني نوجد اون جينيراسيون اللي غتبقى، باسكو ولا شفنا كاين دي بروجيكسيون، كاين جوز اولمبيك دابا، كاين لا كوب دافريك اللي غتجي في الدار، من بعد غتكون عندنا اون اوت كوب دافريك على برا، وعندنا لا كوب دو موند 2030، ومازال هاد الدراري اللي عندهم 21 22 عندنا 10 سنين معاهم. وما تنساش ملي تافا لا كوب دافريك جيب بزاف د لي جون تاهما باش يستافدوا من هاد ليكسبيريونس، باش تاهما يكبروا مع هاد لا كومبيتيسيون، يعرفوا باسكو تلعب اون كوب دافريك في الدار U23 ماشي هي تلعب اون كوب دافريك على برا سينيور، سي بلو ديفيسيل، سي بلو اتليتيك، ما عندكش لو ميم كليما. دونك بعدا شافوا لا ديفيرونس بين تلعب اون كوب دافريك دون الكونفور وتلعب اون كوب دافريك اللي ماشي سهله، باش تاهما يكونوا عندهم في المايند سيت ديالهم اشنو كيتسنانا، بيان سور. وهما غيعاونوا من بعد لي جون اللي غيجيو، وتكون عندنا ديما اون ساتور اللي مولفه على لا كوب دي موند، وغتكون عندك ان جروب اللي غيعيشوا بيناتهم ان شاء الله 5 سنين 6 سنين 7 سنين، باش ان شاء الله نجيبوا كوب دافريك مع هاد لا جينيراسيون. لانه على الاقل بعدا اصبح يعني المنتخب الاولمبي كيفوز باللقب الافريقي. تابعنا اليو 17 كذلك مع سعيد شيبه اللي حقق نتائج ايجابيه، وهذا كيبين بان هناك عمل على المستوى القاعدي، وهذا اللي كنطالبوا به مراكز التكوين بما فيها اكاديميه محمد السادس لكره القدم اللي عطات دفعه قويه بالنسبه لكره القدم المغربيه. غادي يكون هناك دات فيفا، غيكون هناك شي جوج مباريات تكون وديه ان شاء الله. نعم. كاين منتخب اللي ان شاء الله تعرفتوا عليه. نعم بغينا كنهضروا، مازال ما درناش اختيار بالحق. بغينا دو زيكيب افريكان في الدار ان شاء الله باش نوجدوا علاش دابا الخبز ديالنا هي لافريك. دونك خصنا نولفوا هاد لي ماتش، اون فا ايسي دو شوازير دو زيكيب اللي في مستوى باش نعم. غتمشي تتابع يعني سمعت غتكون عندك واحد يعني السفر انك تشوف بعض اللاعبين اللي غادي تتابعهم وليد. لا بالحق حتى هذه داخله في لا كومونيكاسيون. كاين بزاف ديال لي مونسونج سوفون كيخرجوني كيديروا لي مسافر كل سيمانه عند واحد. شوف ملي كنسافروا حتى واحد ما كيعرفها بعدا، ملي كنديروها ديما بلو سكري بروفيسيونيل. بيان سور كاين شي لاعبين اللي كنهضروا معاهم دوبي لونطون، واش غيجيو واش ما غاديش يجيو، ديما كنعاودها اللي غيجي مرحبا، اللي ما غاديش يجي ماشي مشكل. وبيان سور مره بيان سور كاين الناس اللي كيكتبوا وليد مشى يشوف هذا ماشي يشوف هذا، امبوسيبل يعرفوا فين كنمشي، باسكو حتى واحد ما كيعرفها. ملي كنمشي حتى واحد ما كيعرفها، دونك سوفون سي دي فيك نيوز. اوكي مالين الدار عارفينها وتا هما ما نعرف. مره كنقول غادي هنا وغادي لهنا. نو بالحق اللي مهم شوف ديما كنقولها بيان سور غنسافر باش نشوف دي جوار باش تا معاهم سورتو لي كادر نديروا البيلون ديال هاد لا كوب دافريك، نوجدوا لو بلان جوستومون دو بروجيكسيون على اللي جاي pour donner aussi des responsabilités ونزيدوا لقدام. وغتشوفوا في مود مارس شكون اللي غيكون معنا. الحق ديما انا كنحاول حتى انا ديما نجيب لو بلوس دو جوار دو تري او نيفو بوسيبل في هاد الفرقه ان شاء الله. شهر مارس راه ما بقى ليه والو، يعني تقريبا ما بقى يعني ايام قليله. واش يمكن غنتابعوا يعني تجديد في الدماء كما كنقولوا ان يكونوا لاعبين اللي يمكن نتابعوهم في المنتخب الوطني المغربي كالحديث؟ لانه هذا سؤال غادي نطرحه لك. واش ما ندمتيش على شي لعاب ما ديتيش وليد؟ يعني اللائحه والتشكيله اللي دخلات واللاعبين اللي دخلتي فانت يعني راضي عليهم، واش يمكن نتابعوا كذلك لاعبين ان يكونوا في المستقبل؟ ما كندخلش في هذا الشيء انا، وعمري ما دخلت في هذا الشيء. ما كندمش ملي كنهز واحد جروب كنامن به، وملي كنخسر كنهز لا ريسبونسابيلتي ديالي. دونك كنقولها، ما كنقولش كاين شي لاعب اللي ولا كان هنا غنديو كوب دافريك. انا هيدا كنقول اللاعبين اللي اخترت انا بيناتنا وكيفاش كنشوف الكره كيبان لي هما هادو اللي كان خصني ندي وكنامن به. وملي كندير غلط ولا درت غلط غتشوفوا اللاعب غيجي في ستاج اخر ولا ما غاديش يجي. بالحق ديما كنقولها وغنعاودها. كاين ان بروفيرب اللي كنقولوا لي زابسون ايزون توجور تور، غير في المغرب لي زابسون ايزون توجور ريزون. اي سي ان بروفيرب اللي ديما طونك انا غنكون هنا غندابز عليه. المشكل ديال حنا ديما ملي ما كتكونش مزيان الامور كنفتشوا ولا كان فلان ولا كان اكس. وديما كنقولها ملي عندك شماق بجو تيت واعر ما ماركاش واحد البيوت اللي كان في الارض غيقولوا علاش بوسوفه ما لعبش موطع شماق. ولا جات واحد كره كان يقدر يضربها بالراس بوسوفه وكان باقي له غير 10 سنتيمتر ما ضربهاش بالراس غيقولوا ولا كان شماق غيماركيها. كره سهله هذه اللي طرات دازت بحال اللي قلت. ما غاديش نساوها هيدا باسكو سي كاين ان ايشيك. وغنشوفوا القدام علاش انا اللي كيامني هي القدام واللي غيستاهل غيكون معنا ان شاء الله. نعم. يعني واش يمكن باقي شويه انا كندير السؤال، واش يمكن نشوفوا لاعبين جداد في اللائحه القادمه اللي غتكون حاضره في المباراتين؟ كلشي محلول. نعم. انا ديما كنقولها كلشي محلول، اللي غيستاهل غيكون. نعم. كنبداو كنوصلوا للنهايه ديال الحلقه. ما يمكنش ما ندوزوش على التنظيم ديال كاس افريقيا. كوت ديفوار اكيد اللي كانت ناجحه على المستوى التنظيمي، على المستوى الحضور الجماهيري. كيفاش شي اكيد خصوصا بانه صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله اللي يهنئ رئيس الايفواري، وبالتالي يمكن نقول بانه كانت كاس افريقيا ونسخه كانت ناجحه على كل المقاييس.
والصراحه ماشي فرحنا لهم باسكو كنا باغيين نديوها بالحق، فرحنا باسكو لا كوت ديفوار كتستاهل، اون لي فيليسيت انكور الصراحه. سا ايتي اون بون اورغانيزاسيون، لي تيران ديال لونترينمون ولا فين كنا في لوتيل اما لورغانيزاسيون داروا اون تري بيل كوب دافريك، ومزيان ملي داوها باسكو طون بلوس على كيفاش الشعب ديالهم كيفاش كانوا معنا سندونا وكل شيء، اوني فريمون هورو. وتا على المدرب اللي كنعرف ايميرس فاي، وتا على كاسي واخا حيدو فوالا. حتى هادي ماشي سهله لواحد المدرب شنو عايش. دونك فوالا فيسيتاسيون لا كوت ديفوار يستاهلوا. نعم، وحتى الكره الافريقيه يعني باش الكره الافريقيه ما بقاش ديك المنتخبات اللي كنقولوا منتخب ساهل ولا منتخب متواضع، فتابعنا بان المنتخبات كلها بما فيها منتخب الراس الاخضر اللي قدم مستويات كبيره، خريطه يمكن القوى والفرق اللي التقليديه ماشي غير في افريقيا بدلات. نعم، الكره تبدلات شفتي في كوب دي مون حنا درناها، لا كوب دازي شفتي اللي دار حسين وبرافو عليه مع الاردن، شفتي القطر ما كانوش كوب دي مون هما داو كاس اسيا جوج مرات متابعه. الكره تبدلت، اللي كيسحب له اي ماتش سهل، اي ماتش خصك تعطي له حقه، وحتى حنا خصنا نتعلموا منه باسكو يمكن ما حطيناش حقه هذا الماتش ديال جنوب افريقيا. بالفعل يعني ذكرتي خصوصا الاطار الوطني اللي كيشرف في الكره المغربيه، وحسين عموته ورفقه الطاقم اللي كان مع هشام ادريسي والباقي اللي شرفوا يعني الاطر المغربيه. نهيو كذلك بتصفيات كاس العالم، غادي يكون عندنا جوج مباريات امام زامبيا وامام منتخب الكونغو، اللقاءين الوديين غيكونوا خصوصا بانه التصفيات غتكون في شهر يونيو، غتكون كاين الوقت بانك ان شاء الله توجد منتخب اللي يكون حاضر على مستوى التصفيات. كان الوقت وما كانش الوقت. عندنا الماتش شهر 3 بعدا باش نرجعوا في المستوى ديالنا، نرجعوا في الثقه ديالنا. الماتش في الدار نديروا اون ريفيو ديفيكتيف تاعنا، خصني نشوف دابا شي لاعبين اخرين. كنا مشينا في واحد السيكل اللي من لا كوب دي موند حتى لا كوب دافريك، دابا السيكل اخر واللي كامله هي دغيا نربحوا هاد الماتشات ان شاء الله باش نتاهلوا لكاس العالم 2026، باش تكتب لي المغرب تاهلت يمكن المره الثالثه متابعه اللي ما درناش يمكن في ليستوار. دونك تكون مزيان، ولا دوزنا سا غادي غنديروا 4 فوا كونسيكوتيف. علاش 2030 هي في الدار. دونك ولا دوزنا في 2026 غندخلوا في ليستوار، غتكون المغرب غدوز 4 كوب دي موند كونسيكوتيف ان شاء الله. وليد كاس اسيا كانت بقطر، منتخب قطر اللي فاز باللقب، كوت ديفوار نظمت كاس افريقيا فاز بالكاس. كاس جايه ان شاء الله جايه. انا بغيت شويه نزيد لك شويه هذا، ولكن ما عندي ما ندير. الضغط كاين. شوف بغيتي ولا ما بغيتيش، ملي كديرها في الدار عندك اون ريسبونسابيلتي، عندك شخصيه باش تجيبها، عندك جمهور غيكون معاك. حنا خصنا نكونوا في المستوى ديالنا ان شاء الله باش نجيبوها. نعم، خاصنا واحد النقطه اللي ما غاديش نساوها، هو وليد الركراكي في الندوات الصحفيه وفي التواصل مع وسائل الاعلام يمكن بعض المرات كتبغي تتحدث بالعربيه وبالدارجه، يمكن كتفهم شي شويه الامور غلطه، ونتمنوا بان يعني راه المعنى يمكن كيحاول يعبر عليه. كيفاش كتشوف هذه النقطه وليد؟ لانه هذه النقطه ديما دابا ملي تقول لي الشماك قلتي الشماك، ما بقيت كنعرف شكون الشماك. هو الكويري شماك. لا مزيان ملي سولتيني علاش انا كندير الجد ديالي باش نهضر بالدارجه ديما، واخا يفهموني ولا ما يفهمونيش، واخا الناس اللي اوتور دو موا ديما كيقول لي هضر فرونسي وتهنى، كنقول له راني في بلادي، واخا هيدا خصني نشاور من بعد. بحال اللي قلت لك، كاين اللي عندهم النيه غير يفهموا الدارجه ديالي، وكاين اللي ما عندهمش النيه غيمشيو يفتشوا في شي حوايج ما قالهاش ولا باغيين يفهموها غلطه. حق ديما ملي كنهضر بقلبي وكنقول اللي عندي، وبغيت نشرحها بالدارجه ديما. نعم، ديما كنقولوا بان لما يكون العلاق يعني ما يتعلق بالمنتخب المغربي كنا نكونوا بجانبه، سواء الجماهير سواء وسائل الاعلام، كل يعني المتداخلين على مستوى المنظومه ديال كره القدم نكونوا مع المنتخب المغربي نساندوه. اكيد الا كانوا بعض الامور فنحاولوا انه نستافدوا من الايجابيات وندفعوا بها، والسلبيات كذلك انه نصحوها. غنخلي لك كلمه للجمهور المغربي، شنو غتقول ليه وليد الركراكي قبل ما نسالك؟ الجمهور ديما بحال اللي قلت لك من الاول، بيان سور يسمحوا لينا سورتو انا كمدرب على الشخص، علاش ريسبونسابيلتي انا اللي هزيتها، يسمحوا لينا ملي ما فرحناش بيناتنا بحال في كاس العالم. بالحق انا كنامن ديما هذا الجمهور كبير، ديما الجمهور كيف كانت الفرحه في كاس العالم، ديك البكيه اللي كانت في كوب دافريك، نتجمعوا ان شاء الله باش نوجدوا ان شاء الله لا ميور كوب دافريك بوسيبل، باش ان شاء الله نتعاونوا باش نجيبوا هاد كوب دافريك في الدار ان شاء الله. ان شاء الله كاس افريقيا المقبله غتكون في المغرب ان شاء الله، كلنا نكونوا يعني مجندين ان شاء الله باش انه اللقب ان شاء الله يبقى في المغرب. شكرا لك وليد الركراكي، لانه فتحتي لنا قلبك وحاولتي نتحدث وانك تواصل مع الجمهور المغربي وتوصل كل الاشياء اللي يمكن كنا كنتحدثوا فيها على مستوى حتى الجمهور ولنا الهموم، لان الجمهور المغربي كيبقى عنده هموم بانه دائما يشوف المنتخب المغربي كما كنقولوا في الطوب وفي احسن الاماكن. لما كنتي في نصف نهائي كاس العالم كل شيء كان فرحان، كل شيء كان سعيد. اكيد النتائج اللي يمكن ما سيراتش الطموح ديالنا في كاس افريقيا، نتمنى كل التوفيق مع الطاقم التقني، وان شاء الله مازال يكون عندنا لقاءات باش ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا وليد الركراكي، شكرا لكل الزملاء التقنيين اكيد اللي كانوا معنا من اجل اكيد اعداد هذه الحلقه، كذلك مركب محمد السادس اللي فتح لنا الابواب ديالو من اجل استقبال وليد الركراكي. اشكركم، هذا هشام فرج، احييكم، القاكم في مناسبه قادمه بحول الله. الى اللقاء.